سلام ومرحبا بكم معايا في nouvelle vidéo. الاقتراح ديال اليوم غادي يكون خاص بالشفتين. ما كرهتش الصراحة ندير واحد 7 ولا 8 ولا 9 ولا 10 ديال les vidéos خاصين غير بهذا ال produit هذا. déjà هضرت لكم عليه، راه كاين la vidéo يعني نزلتها في القناه. Le produit هو هذا. بالنسبة ليا، شوفوا، بالنسبة ليا la meilleure crème hydratante و réparatrice ديال les lèvres. غادي نشرح لكم كلشي اكيد، غير قبل من كلشي ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه، تفعلوا زر الجرس، تبارطاجيو les vidéos ديالي بطبيعة الحال اذا بغيتو ناس وحدين اخرين يستافدوا، وتخليو لي like اذا كيعجبكم المحتوى. اللي كما بزاف منكم كيعرفوا ان les lèvres يعني منطقة اللي صعيب ان حنا نعتنيو بها. ممكن ان حنا نطلبوا النصيحة ونلقاو une crème اللي هي تناسبنا في وجهنا، كريم مرطبه تناسبنا في ذاتنا، في رجلينا، في كلشي، ولكن الشفتين صراحة اولا الشنايف شي حاجة اللي مهمه، ماشي بالسهل ان حنا نلقاو شي حاجة اللي كتعجبنا. بالنسبة ليا مهم هادو زوينين، ريحتهم زوينه، ما كيديروش ديك la réparation ولكن كيرطبوا يعني في ذاك الوقت، يعني مهم فعالية لحظيه او لا وقتيه، من بعد كيمشي l'effet ديالهم. Le produit اللي انا كنفوطي عليه، يعني شي حاجة اللي غزاله واو ورائعه، هي la Bepanthen ديال changement ديال les couches ديال الوليدات الصغار. هادي en juillet اللي بالخط الزرق، صافي، ماشي بال rose وماشي l'orange، الله اعلم، المهم orange و rose. المهم بالنسبة لينا حنا في المغرب اولا مهم كنطلبوا من الصيدليه. المهم هذه هي la seule forme اللي عندنا. ما عرفتش اذا كانوا دخلوا من بعد او لا كيدخلوا حاليا، صراحة ما عنديش شي فكره. شوفوا، هذه تقريبا عام او لا عام وشي حاجه. المهم 45 درهم بعدا الثمن ديالها باش ما ننساش، 45. هذه راه وحده جديدة ياك، باش تعرفوني انني مدمنه عليها، كنحماق عليها. La procédure او لا الطريقة ديال الاستعمال، اذا بغيتي يعني نتيجة اللي هي غزاله، نتيجة اللي هي زويونه بزاف ومقنعه وكتبرد القلب كي كنقولوا. المهم الطريقة هي انك تاخدي كمية اللي هي صغيرة وبزاف. عرفتوا دوك العنايات اللي كيكونوا يعني في الصالونات اللي هما ماشي صالونات اولا مراكز مختصة يعني تجميليه او العناية بالبشره، كيكونوا كيديروا واحد التقشير اللي هو مخفف سواء للشفتين سواء للبشره. هذا التقشير اللي غادي ديريه نتيا في الدار، وفي نفس الوقت ماشي مقشر كيميائي، ماشي مقشر ما عرفتش، مهم ماشي مقشر اللي هو ضار. هي كتكوني كتقشري اولا كتحيدي ديك الجلدة اللي هي خايبة ولا ديك la peau morte ولا الجلد الميت، و même temps كتكوني كترطبي، زائد انه كتفتح لواحد الدرجة ما كتصوروش. دوموا على la Bepanthen وغادي تشوفوا التفتيح اللي غادي يكون عندكم على مستوى الشفتين، خصوصا للناس المدخنين، يعني خاص الرجال والنساء. المهم هاد la vidéo ديال البنات والولاد. كتاخدي كمية اللي هي صغيرة قبل من كلشي، بلاتي، المهم بحال هكا، راه ماشي بزاف صراحه، المهم نتمنى يكون كيبان. قبل من كلشي اكيد غادي تاخدي واحد démaquillant، بحال انا دابا راه دايرة واحد ال rouge à lèvres خفيف، المهم rouge à lèvres. المهم غادي نحاول انني بحال هكا غير نحيد غير باش يبان لكم. انا اصلا راه الشفتين ديالي يعني كنط ليا l'herpès اولا سخانه وخلات ليا les traces، وهذه هي الطريقة اللي كنت كنعتمد هذه شي يومين اولا 3 ايام. اصلا انا la Bepanthen هي باش كنرطب دائما، يعني كندير ك sleeping mask اولا ماسك ليلي كنعس به، يعني كنخلي داك le produit على الشفتين ديالي. المهم هكا كنحاول انني ندير، شوفوا اصلا التغيير ديال اللون غير دابا ديال الشفتين كي غادي يكونوا. انا عاد رانا كثرت. كديروا بحال هكا وتسناو واحد 5 ديال الدقائق وغادي نولي معكم. هانا رجعت من بعد ما دازت 5 ديال الدقائق. شوفوا المنظر ديالو كي كيكون، هو داير بحال تقريبا فازلين، هو صراحة ماشي فازلين ولكن المهم تقريبا كي بحال فازلين. من بعد كنحاول انني نمسح، déjà كتلقاي ان راه الشنايف ترطبوا، وكنحاول ناخذ واحد القنيته ديال القطن اولا فوطه عادية ونحاول ندير بحال هكا. بالنسبة للبنات اللي غادي يقولوا لي هذيك القضية مضرة وما مضرة وما نعرف، ما مضرة ما حتى شي حاجه. كي قلت لك بحال اللي كديري تقشير la peau اللي هي ما محتاجاهاش اولا la peau morte اولا اللي ما عندها حتى شي معنى، ما عندها حتى شي فائده، كتخلي لك المنظر ديال ال lip gloss ولا العكر ديالك ولا كيف ما المهم بغيتي تسميه، المهم كتخلي لك المنظر ديالو ما مزيانش، وحتى المنظر ديال الشفتين ما كيكونش مزيان بحال هكا. نتمنى ان يكون كيبان لكم. المهم كتحاولي انك تبعي دوك القشيبرات هكا رقيقين مزيان مزيان حتى وكان كيمشيو، ومن بعد كتعاودي ديري شويقه قل من المرة اللي فاتت، يعني قل من الوقت اللي كنتي بغيتي تقشري فيه. هكذا كي قلت لكم كيكونوا. بحال هكا كيكونوا كيترطبوا وكيفتح اللون ديالهم. بالنسبة ليا انا راه شوفوا le meilleur produit زعما les lèvres راه هو هذا، ما كنعتمد شي حاجة واحدة اخرى، ما كنصحش بشي حاجة واحدة اخرى. في la vidéo اللي كنت نزلت لكم بيبونتين مع ادرالاب، نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف اذا كنتم مهم بغيتو تشوفوا، لان شرحه فيه كلشي. فيه 5% ديال dexpanthénol، فيه l'huile de paraffine، فيه la vaseline، فيه l'acide d'abeille، فيه شنو اخر يا ربي، l'acide citrique، فيه بزاف ديال الحويجات اللي كتكون كتعالج، كت réparer les lèvres وكترطبهم وما كضرهمش ما حتى شي حاجه. المهم نتمنى ان هاد la vidéo هادي تلقاكم في اتم الصحة وعافيه. خليت لكم راحة الله، نشوفكم في فيديوهات وحدين اخرين.